ارواحوا نديروا ابن واسهل حلوة ديروها في هذا العيد غير بال gaufrette والكاوكاو. كيما راكم تشوفوا، الحاجة الاولى اللي درتها، خديت 250 غرام تاع مارغرين، زدت عليها زوج مغارف كبار تاع sucre glace، زدت عليها 6 مغارف كبار تاع عسل، نزيدو عليها تاني مغرفه صغيرة تاع la vanille، حبه بيض كاملة وصفار بيضة اخرى، نزيدو عليها 6 مغارف كبار تاع الزيت ونخلطوهم كاع غير بيدينا، ما تحقوا ni batteur ni والو. نزيدو عليهم هنايا كاس غير ربع تاع كاوكاو يكون محمص ومرحي de préférence، انا درتو بقشورو، نتوما تقدروا ديروا في بلاصتو كاوكاو ماشي مقشر، ولا تقدروا ديروا تانيت ال gaufrette. ونبدا نجمع بالفرينه مع نص كيس تاع خميره كيميائيه، وكنت درت لها زوج مغارف كبار تاني تاع كاكاو وزوج مغارف كبار تاع مايزينا. نخلطوهم كامل بالفرينه ونص paquet تاع خميره كيميائيه، نديروهم هكا كويرات تاع 20 25 غرام، ça dépend عينكم ميزانكم، نتوما واش حبيتو. نخلوهم في ال four يطيبوا مليح. مور ما يطيبوا نغمسوهم في معجون تاع، انا درت تاع les fraises، ديروا واش حبيتو. ومن بعد نديروهم في الكاوكاو اللي يكون مرحي très très bien. وها هي في النهاية نزينوهم بواش حبيتو، تحبوا ديروا les transferts ولا اي حاجة ولا تخلوهم هكاك. شوفوا كيفاش يجوا بزاف، شوفوا كيفاش جات بزاف طرية وهايله. donc نتمنى تجربوها وردوا لي الخبر اذا عجبتكم ولا لا. لا عجبكم بزاف بنينه. ونخليكم وما تنسوش ديروا j'aime وال commentaire وتبارطاجيو la vidéo مع صحابكم. سلام.